السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبوليوانكو نبي محمدي ربين جالته فلته الدنيا كناف إرجته أكن جده إسان إفسون واللاله جالنا ساني الحمد لله قلبين كون الآله إسان نبي محمد جتون إفا أدو الدنياتي تسجبسا قلبيتي دولا كفري سلكسيسا نجينياتي دولا واللالما برسيسا بيكمساتي آرغرفتيسا بقوتيسا سموتي أمني إسانيس على أمتاتي فارو في نجيني ربي هاجرات نبي محمد رتي صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد.